الضحايا الذين استهدفوا بعبوة لاصقة كان دار قريب على دار المتهمين، تم تفجير العبوة على الضحية مما أدى إلى استشهاده. أم فهد؟ أم فهد، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وين سيادة النقيب؟ وين انا بالباب وقتله باب بيتنا. هذا هو. المن قتل؟ المن قتل؟ قتل رجلي، زوجي قتله. شو اشتغل زوجك؟ كاسب، يشتغل كاسب. خليجيين. هو كان هنا مأجرين البيت هذا، مأجرين البيت ومحطين بيه عبوات. هذا البيت بس خلي يتقرب. اي هو هذا. ليش قتلتوه؟ انتم مو كنتوا حافرين حفره من هنا وتباعون علينا؟ مو حافرين حفره وتباعون علينا منا، ليش؟ الله لا يعطيك ان شاء الله، تعرف ايش سويت انت؟ تعرف ايش سويت؟ ايش يتمت؟ تعرف؟ الله لا يوفقك ان شاء الله. تمشي على طولك، ولك والله حرام، المفروض يموتوك، يموتوك المفروض. ليش تمشي على طولك انت؟ بالحمام كلهم قالوا العالم، احنا شلنا ما بقينا، خفت على ولدي من عندهم. ليش اريد اشوف؟ ليش؟ الله لا يوفقك ان شاء الله ولا ينطيك ان شاء الله، الله لا يخليك ان شاء الله. حضروا عائلة الضحية وكانت مواجهة مؤلمة جدا لتواجد ابن الضحية الصغير من العمر، عبر بكلمات كانت من داخل قلبه. ما هو هذا اصغر واحد فيهم، هذا اصغر واحد فيهم. ليش؟ ليش؟ الله لا يوفقك ان شاء الله. لك انا ولدي، لك انت تحتاج. ليش؟ ليش؟ لك الحب وحدي لك ليش؟ ولك ابو بيتي، ولك عشت 3 عوائل ولك 4 سنين. ليش يا ولد البخت؟ يا المسخرة من ليش؟ ليش؟ ما عندك عرب؟ ما عندك اب؟ ليش ليش قتلت ابوي؟ ليش قتلت ابوي؟ ليش؟ احكي، احكي بس قتلتي. هذا يا ابن الحرام. قتلتي، احكي بس ليش؟ عليك على خلقتك. ودوعت الدهان. انت ليش تطلع؟ ليش؟ ما تقول ليش؟ ليش انتم بتدافعونا؟ ياخذ جزاء العالم. 4 سنين، 4 سنين وانت تاكل وتشرب مني جوا الشراب، جوا الشراب مني وانت تاكل وتشرب، ولك راسك دمك، ولك اولادي، هذا اولادي، تعرف اولادي هذا شنو؟ تعرفه؟ ولك شو قاعد انت؟ ولك هذا، ولك هذا قال من البخت، قال من البخت، ولك هذا، ولك هيك، ولك لكن نذل ما قتلت ولا الخير والشريف، ما كنت دار السنترية. ليش؟